يبدو أن شينا لن تشاهد فاست أند فيريوس مرة أخرى في حياتها. عائلة لوغيا، السلام عليكم. في البداية وجب أن أشكر الصديق مهدي بوخضر من المملكة العربية السعودية على دعمه لقناة لوغيا على البايبال. شكرا لك صديقي. بصراحة فموضوع اليوم غريب نوعا ما، فمن المعروف أن القوانين هي مجموعة من الالتزامات سنها البشر لتسيير أمور الحياة والتحكم بها حتى لا تتحول الدولة إلى غابة يحكمها الأقوى. ومع توالي السنين تغيرت هذه القوانين والعقوبات لتلائم ما يجتمع عليه المشرعون، وخاصة مع انتشار الحريات والمنظمات المنادية بحقوق الإنسان. نجد الكثير من الأصوات المنادية بإلغاء العقوبات الدموية كالإعدام مثلا. لهذا السبب لم تعد أغلب العقوبات غريبة على مسامعنا، فتنحصر بين السجن أو الغرامات المالية. طبعا هذا على حسب درجة الجريمة التي قام بها المتهم، لكن وكما يقال لكل قاعدة شواذ. هناك عدد من المحاكم في العالم يصدر فيها القاضي أحكاما غريبة وصادمة نوعا ما، ولا تخطر على بال أحد أبدا، حتى من المتهم نفسه يدخل في حالة من الصدمة والذهول بسبب الحكم الذي صدر في حقه. لذا اليوم سأعطيكم أشهر وأغرب 5 عقوبات أصدرها القضاء في حق متهمين. قبل أن نباشر، إذا كنت تشاهد هذا الفيديو وأنت غير مشترك فأرجو أن تضغط على زر الاشتراك، طبعا هذا إذا حسست أن هذه القناة تستحق منك ذلك. بدون أن أطيل عليكم لنبدأ. أولا، هيلوكاتي والشرطة الفاسدة. المعروف أن الفساد الإداري ظاهرة عالمية ولا تقتصر على بلد أو منطقة معينة. بانكوك عاصمة تايلاند، وبالتحديد سنة 2007 واجهت قيادة الشرطة هناك مشاكل عديدة تتعلق بالتصرف الغير المنضبط لبعض الضباط. الكل يعمل على هواه ولا أحد يأخذ مهمته كشرطي على محمل الجد، فمنهم من كان يتأخر عن دوامه، ومنهم من كان يرتكب بعض المخالفات الثانوية كركن السيارة في أي مكان وأينما أرادوا، بالإضافة للعديد من المخالفات البسيطة التي لا يمكن علاجها بالأساليب القديمة، كأن يطلب منهم مثلا تسليم شاراتهم وأسلحتهم أو تسريحهم لبعض الأيام من العمل. مثل هذه العقوبات القديمة إن صح التعبير لم تعد تصلح أبدا. لذا توصل هؤلاء القادة لحل غريب وعجيب جدا، وهو إجبارهم على ارتداء شارات وردية تحمل صورة هيلوكاتي على ذراعهم كنوع من الإهانة والإشهار بأن هذا الشرطي قد فعل شيئا مخالفا للقوانين. فبغض النظر عن عدد شرائط الشجاعة التي يرتديها الضابط التايلاندي، إذا توقف في المكان الخطأ أو وصل متأخرا عن العمل أو شوهد وهو يرمي شيئا من القمامة على الرصيف، سيطلب منه ارتداء الشارة الوردية كعقاب له. وطبعا لا أحد سيرضى على نفسه مثل هذه العقوبة. اقطع من راتبه ولا تضع له شارة وردية مكتوب عليها هيلوكاتي. في البداية بدأ الأمر وكأنه مزحة، لكن فيما بعد اتضح أنها فكرة عبقرية جدا، لأن هذه العقوبة الغريبة والغير عادية أبدا جعلتهم يغيرون من سلوكياتهم الغير مقبولة بشكل جذري مهما كانت بساطة المخالفة. في أحد التصاريح الصحفية لرائد شرطة بانكوك يقول أن الحكومة هي فعلا مؤمنة بتطبيق ما يعرف بنظرية النافذة المكسورة داخل المنظومة الإدارية في تايلاند، ونتائجها المذهلة والسريعة على سلوكيات جميع موظفي الإدارة العمومية ليست الشرطة فقط، وخاصة أن شرطة بانكوك حاليا تعتبر من بين الأفضل في العالم. ترى لو طبق مثل هذا القانون في أحد الدول العربية سيتحول هذا البلد لكوكب زمردة، كوكب للبنات فقط. ثانيا، هل سمعت يوما بالدولة التي حظرت العلكة؟ نعم أحسنت، سنغافورة. ومن خالف هذا القانون فالعقوبة تتراوح بين سجن لسنة كاملة وغرامة قدرها $5500 لمن يتاجر بالعلكة ويحضرها لسنغافورة. أما من ضبط وهو يمضغ العلكة فسيعاقب بالتشهير وغرامة تصل بين 500 إلى $1000. القصة بدأت سنة 1983 عندما جاءت توصية لرئيس وزراء سنغافورة من وزير التنمية
بمنع مضغ العلكة بشكل نهائي في البلاد، مما تسببه من مشاكل في الصيانة في الأماكن العامة. من أكثر هذه المشكلات هي التصاق عدد كبير من العلكة بمقاعد وأرضيات الباصات والحافلات، حيث أن عمال النظافة المساكين يجدون صعوبة كبيرة في التخلص من العلكة الملتصقة في كل الأماكن أينما ذهبت، فبعضهم يضعها في صناديق البريد وعلى أزرار المصاعد أو في ثقب باب المفتاح وعلى الأرضيات في الشوارع، مما يسبب برفع قيمة أموال الصيانة وإضاعة للوقت أيضا. لكن المشرعين لم يتفقوا مع القانون في ذلك الوقت واعتبروه متطرفا وغير منطقي. لكن بعدها ب5 سنوات نظام المترو الذي كلف 5 بليون دولار سنغافوري بدأ يواجه مشاكل عديدة بسبب العلكة. الناس بدأوا يضعون العلكة على الأبواب التي تفتح وتقفل بشكل أوتوماتيكي، مما يؤدي إلى مشاكل في توقف القطارات وصيانتها. كان هذا مزعجا جدا ويكلف الآلاف من الدولارات في إزالتها. بعدها تم وضع قانون يحظر استيراد وبيع واستهلاك العلكة في أي مكان من دولة سنغافورة. أصبحت العلكة في سنغافورة مثلها مثل المخدرات تماما، حتى أنها بسبب هذا القانون أصبحت تباع في السوق السوداء. يعني تخيل الغرابة. ثالثا، المرأة التي تخلت عن 35 قطة لوحدها في الغابة. نعم، ففي 2005 قامت فتاة شابة من أوهايو تدعى ميشيل موراي بالتخلي عن 35 قطة في الغابة لوحدها، ثم عادت أدراجها. على ما يبدو أنها كانت تربي كل تلك القطط في منزلها، وفي يوم ما قررت التخلي عنها دفعة واحدة. طبعا هذا الأمر ليس أمرا طبيعيا أبدا، وخاصة بالنسبة للقطط الأليفة التي لا تستطيع الدفاع عن نفسها أو حتى الاعتماد على نفسها في إيجاد الطعام. سلاحها الوحيد لإيجاد الطعام هي تلك النظرات البريئة التي ترميها على الإنسان كي تحصل على ما تريد. لكن هذا طبعا لا ينفع أبدا وسط الغابة وفي الأدغال، حيث البقاء للأقوى. تركتهم هناك لحوالي 3 أشهر متتالية، لكن شاءت الأقدار ولحسن حظ تلك القطط أن عثر أحد حراس الغابة عليها. لكن المؤسف أن 9 من تلك القطط كانت قد ماتت جوعا بالفعل، أما 26 الباقين فكانوا في حالة يرثى لها. وبسبب الأطواق التي كانت على أعناق القطط تمكنت السلطات من العثور على صاحبتهم، فبعد قيام الشرطة بالتحقيقات اللازمة اتضح أن صاحبة هذه القطط قد تخلت عنهم عن سابق إصرار وتصميم. بعد استدعاء ميشيل للتحقيق معها، بررت موقفها أمام السلطات مدعية أنها ليست المالكة الأصلية لتلك القطط، وأن أحدهم قام بوضعها أمام عتبة بابها. ادعت أيضا أنها حاولت اللجوء للجمعية المحلية للرفق بالحيوان، لكنهم رفضوا مساعدتها. نفت هذه الجمعية ادعاء ميشيل، مصرحين أنها لم تأتي إليهم أبدا. بالطبع القاضي لم يقبل أبدا تبرير ميشيل، وقام بالحكم عليها بالسجن لمدة 3 أشهر، وهي العقوبة المعتادة للتخلي عن الحيوانات الأليفة، إضافة للتبرع لكل من جمعية المجتمع الإنساني الأمريكية وللحارس الذي أنقذ كل تلك القطط. الغريب أنه أضاف عقوبة أخرى غير معتادة، أي قضاء يوم كامل بالليل والنهار 24 ساعة في الغابة لوحدها كما فعلت مع القطط. يعني تخيل كمية الرعب والخوف التي ستعيش هذه السيدة في الغابة لوحدها. ولجعل العقوبة أكثر صعوبة يجب أن تنفذ هذه العقوبة في الليلة التي تسبق عيد الشكر، وهو عيد معروف حيث تجتمع كل العائلة والأصدقاء واحتفالات وهدايا إلى غير ذلك، ولا يسمح لها أبدا بأخذ لا طعام ولا أي وسيلة للتسلية سوى الماء وجهاز اتصال للطوارئ فقط. بعد هذا العقاب لا أظنها أبدا ستعاود الكرة أبدا. رابعا، لنتخيل معا هذا الموقف. تخيل أنك تقود سيارتك في طريق مزدحم كله سيارات وأشخاص كل واحد ذاهب في اتجاهه، وأمامك مباشرة حافلة مدرسية بطيئة للغاية، وأنتم تعرفون أن الحافلة المدرسية بطيئة وتتوقف كثيرا للنزول وصعود الأطفال منها. طيب السؤال، ماذا ستفعل؟ هل ستلتزم بمكانك وتستمر بالتوقف معها إلى حين أن يفرغ لك الطريق، أم أنك ستحاول تجاوزها وتصعد على الرصيف؟ إذا كانت فعلا إجابتك أنك ستحاول تجاوزها فمبروك عليك، أنت لا تفرق شيئا عن السائقة شينا هاردين. هذه السيدة العبقرية قامت بإثبات مدى غباء قرارها حينما عزمت على الصعود على الرصيف المخصص للرجلين بسيارتها كي تتجاوز هذه الحافلة المدرسية المليئة بالأطفال الصغار. لحسن الحظ
أنها لم تصدم أي طفل بسيارتها، وإلا لكانت كارثة بكل المقاييس. لكن هذا التصرف يستحق أن تعتقل بسببه، وخاصة أن شينا تملك سجلا باهرا من المخالفات المرورية. هذه ليست المخالفة الأولى التي ترتكبها، بالفعل تم إلقاء القبض عليها ومحاكمتها، فأصدرت المحكمة قرارا ينص على أنه يجب على شينا حمل لافتة مهينة كتب عليها: فقط الأحمق هو من يقوم بقيادة سيارته على رصيف لتجاوز حافلة المدرسة. بالإضافة إلى أنه عليها التجول بهذه اللافتة لمدة يومين في شوارع المدينة، إلى جانب دفع الغرامات الإجبارية وتعليق رخصتها. الرأي العام الأمريكي أخذ هذه القضية بسخرية كبيرة جدا، مما اضطر شينا لاحقا لإصدار بيان صحفي تقول أنها فعلا نادمة على ما فعلته، وأنها تعلمت الدرس ولن تعيدها مرة أخرى. يبدو أن شينا لم تشاهد فاست أند فيريوس مرة أخرى في حياتها. خامسا، إذا كنت تظن أن عقوبة شينا غريبة، فانتظر لتسمع هذه القصة. في عام 2013 تم إلقاء القبض على امرأة تدعى بيتينا يونغ من أوهايو. هذه السيدة كانت تعمل في مكتب للسجلات الحكومية، أي الإدارة الحكومية المكلفة بالهويات وإلى ما ذلك من الوثائق. تم إلقاء القبض عليها بتهمة بيع بطاقات هوية ورخصة قيادة مزورة، واستغلال منصبها للقيام بتزوير سجلات المهاجرين الغير شرعيين مقابل مبالغ مالية، بعدما علمت الشرطة بهذه الأفعال الغير قانونية. طبعا تم جرها للمحاكمة، وطبعا عقوبة التزوير وخيانة الأمانة في أمريكا وأي دولة أخرى تعد قاسية جدا. لكن القاضي هولبروك المكلف بهذه القضية قرر أن يطبق عليها عقوبة ستجعلها تندم ندما لا مثيل له على ما فعلته، عن طريق تعريفها على عقوبته الجديدة التي أطلق عليها فيما بعد عطلة هولبروك. هذا الرجل هو قاضي مختلف تماما عن بقية القضاة، يعرف عنه بأنه لا يقوم فقط بوضع المذنبين في السجون وإعطائهم عقوبات عادية، بل يفكر كثيرا قبل أن يصدر حكمه. قرر هولبروك أن يعاقبها عن طريق حرمانها من أهم يوم عند المواطن الأمريكي، اليوم المثالي الوحيد الذي يكون فيه مع أطفاله والعائلة كلها مجتمعة حول مائدة الطعام والهدايا الجميلة. هذا اليوم هو عيد الميلاد، فكان عليها قضاء عيد الميلاد في السجن، ليس مرة واحدة فقط بل لمدة 5 سنوات، أي أنه كلما اقترب عيد الميلاد وبدأت أجواء هذا العيد تنتشر في الشوارع والزينة تغطي المنازل والمحلات، فإن على هذه السيدة أن تذهب للسجن لقضائه هناك. إلى جانب هذا تم وضعها تحت المراقبة لمدة 5 سنوات، وفي حال خالفت القانون مرة أخرى فمن المؤكد أنها ستدخل للسجن، ولكن هذه المرة لمدة 15 عاما بكل أيامه. بعد هذه العقوبة طبعا لن تتجرأ أبدا على القيام بمثل هذا الفعل مرة أخرى، وستكون عبرة لمن يعتبر. بصراحة علينا فعلا أن نتعلم أن العقوبة مفهومها ودورها الأساسي هو تقويم أفعال الأشخاص ليتعلموا ويحسوا بأنهم فعلا قد قاموا بفعل خاطئ، ليعودوا بعد ذلك ويكونوا مواطنين صالحين يفيدون مجتمعهم. أما عندنا فالله غالب. طبعا إذا أحسست أن هذا الفيديو يستحق منك أن تنشره فأرجو أن تفعل ذلك وسأكون شاكرا لك. أيضا إذا أردت أن نكون على اتصال مباشر فأضفني على الانستغرام، أقوم هناك بعمل بث مباشر بين الفينة والأخرى للإجابة على أسئلة المتابعين. طبعا ستجدون روابط أسفل الفيديو. قبل أن تغلق أرشح لك أحد هذين الفيديوهين لتشاهده، ودمتم سالمين.